السلام عليكم، أزول فلاون، إن شاء الله تكونوا كامل ملح وتكونوا مهنيين وبصحة جيدة. العسلامة نون، مرحبا يسون غير la chaîne يو، مرحبا سويدك يقلاني يدي دي تزوارة، مرحبا دانيك سويدك يديك شمن دي جديدن. حبيت نرحب بالمشتركين تاعي واللي دخل جديد نقول لكم مرحبا بكم الدار داركم. ما تنسونيش برك ديروا لي اشتراك قبل ما تخرجوا. كما راكم تشوفوا يا البنات، اليوم جبت لكم هذا المطلوع بالسميد، مطلوع ال hachoir، يجي خفيف بالبزاف، ساهل وسريع، يوجد بالخف. يعني la vidéo وسيني غاتيقشيشين وانتيد المطلوع نسميد، المطلوع ال hachoir يتسد vraiment خفيف مليح مليح، يسهل، ورنو يحوج على بزاف من الخدمة rapidement ادياجد. Voilà، كما قلت لكم يا البنات، هذا المطلوع خفيف بالبزاف، ساهل وسريع، ما يحتاجش العضلات تاعك، يحتاج برك un hachoir ولا un bras mixeur ولا un robot، هذا ما كان. تابعوا برك معايا الطريقة باش تفهموا اكثر. هنايا البنات خذيت le hachoir ديالي، هنايا عندي كيلة تاع سميد عادي. ناكد لكم يا البنات انا استعملت سميد عادي ماشي سميد ناعم. Voilà، كيما راكم تشوفوا الكيلة هنايا خذيت هاد العلبة تاع مارغرين 500 غرام. Voilà، زدت عليه مغرف كبيرة تاع السكر ومغرف كبيرة ونص تاع خميره الخبز. Voilà، دايا في قشيشين على ta boîte la margarine 500 غرام، يعني الكيله نسميد عادي، سميد نستخدمه ايوغرم. رني غاستا غنجاوز نسكر تمقرانت، غنجاوز تمقرانت نسكر الواحد، غنجاوز تمقرانت دوزكن نتمتونت المطلوع، تمتونت الخبز. Voilà، رني غاس الكيله ta boîte ني كنسواش وقاصغ، رني غاس كني ta boîte ني نوامان يحمان. زدت عليهم يا البنات هاد الكيله تاع الماء دافئ كيما راكم تشوفوا. Voilà، دركا يا البنات نبدا نخدم بهذا ال hachoir لمدة 2 دقائق هكاك، هذا ما كان. كي تلقاوه هكايا تسمى مازال ما وجدش، زيدوا خدموا. Voilà، اكني كنت تنعثي قشيشين مالا فهمت كاين الخليط ني اكي قموك، donc مازال يخص استرنمت شوية ال hachoir ني ناقص ال bras mixeur، ça dépend واش خدمت. Voilà، sinon مالا تفهمت كاين كي شغله ما كني يسعى الخيوط، كي شغله ما كني تنجبد. Voilà، كني توالمت، donc c'est bon اشاتاس. كي تلقاوه هكايا البنات كيما راكم تشوفوا، كي شغل يتشكل، كي شغل عنده واحد الخيوط ولا élastiqué كيما نقولوا. Voilà، يتكون بهذه الطريقة، يتسمى خلاص وجد. نديرو يا البنات داخل un récipient ونغطيه ب le film alimentaire ونخليه يخمر. اثم جاتي قشيشين اذيالي اكني تواليمت. لهنايا البنات بعد ما تضاعف الحجم نتاعو، دركا نزيد عليه مغرف صغيرة تاع الملح كما راكم تشوفوا. دايا تقشيشين رني غاستا غنجاوز مزيان الملح. Voilà، نزيد عليه تاني 3 مغارف كبار تاع الزيت. رني غاستا تقشيشين 3 تغنجاوين تيمقراني من الزيت. Voilà، اكني تواليمت. نزيد عليه تاني كيلة تاع فرينة، الكيلة اللي درتها من الاول هي اللي نديرها دركا، كيلة تاع فرينة كيما راكم تشوفوا. رني غاسة قشيشين الكيلة من الفرينة دايا كان. Donc في هذه المرحلة يا البنات درت مغرف صغيرة تاع الملح، 3 مغارف كبار تاع الزيت، وكيلة تاع الفرينة، ونخلط حتى وين تجمع la pâte تاعي. ادخلت غاتي قشيشين اكنيقهم jusqu'à اندوفير. Donc la pâte ينو ايشاتاس الفرينة ما تخوصا كثر نجاوز ناس، c'est pas un problème. اسنرنو ما صوفيت تنطاطا كشوية la pâte ني استرنو كثر نجاوز ناس دايا كان، parce que اكني تعلمت لا الفرينة يتسنت الفرينة ونتساها. كما قلت لكم يا البنات، الا شفتوا la pâte تاعكم تلصق بزاف، كيما على بالكم كاين الفرينة اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش، نزيدوا له 2 مغارف ولا مغرف ولا 3، ما على باليش. Voilà، على حسب الفرينة تاعكم. لهنايا البنات بعد ما شكلت الخبزات تاوعي، هنايا كما راكم تشوفوا المقدار اللي درتو عطالي 4 خبزات كما راكم تشوفوا، ونقرصهم يا البنات ونخليهم يخمروا للمرة الثانية ومن بعد باش نطيبوهم. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا يا البنات حبيت نمدلكم هكا واحد الفكرة، يعني انايا موالفه نعاون روحي نرفدهم ب le papier cuisson، بصح في هذه اللحظة ما كانش متوفرة عندي خلاص لي le papier cuisson. لقيت هذوما les papiers تاع ديول، هذوك اللي نحيوهم في ديول، قلت علاش لا نقرصهم فوق هاد les papiers، يعني ماشي مشكل. voilà كما راكم تشوفوا هنايا نوري لكم كيفاش قرصتهم كامل بهذا الشكل. كايا البنات نخليهم يخمروا للمرة الثانية باش نطيبوهم. في هذا الفيديو تاني تشوفوا كيفاش قلبتهم، نحيت لهم هذاك النيلون. voilà ومن بعد نتلاقاو في الشكل النهائي. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب. كما راكم تشوفوا يا البنات هذا هو الشكل النهائي تاع المطلوع تاع نهار اليوم. كما راكم تشوفوا جا خفيف بالبزاف. ان شاء الله برك تكون الطريقة واضحة. هذا ما كان، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ولا عجبكم ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires، واللي دخل جديد ما تنساوش ديروا لي اشتراك قبل ما تخرجوا. ما تنساوش تاني تقراو شوية قرآن من باب التشجيع، يعني كيما موالفه نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. سلام. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير.